ما ادري ايش الاخطاء الاملائيه هذه. وسادة التخلص على وسادة التخلص على الشخير. على الشخير، خلينا انا اشخر للتخلص لا، هي المفروض من وسادة الشخير. التخلص من الشخير. على الشخير. من الشخير مو على وسادة الشخير. التخلص من الشخير. من الشخير. ايوه بالضبط. كم الشخير والنخير. تخلص من الشخير. يلا نبدا. لا المفروض الان لا نبدا مشهد. يلا بسم الله. يلا شوف لا انت نام. لا هذه اول شيء نتكلم عن الوساده بعدين نعطيهم المشهد. لا ابدا اشخر. والله انك صعبتها. جمهورنا الكريم، نحن امام شخص نائم الان، شخيره مزعج جدا، لا استطيع التحمل. لقد اكتشفنا هذا دقيقة. المنتج. لدي العلاج لهذا. واو، نعم. لديك العلاج؟ الوسادة العجيبة. لقد صمت اذني. نعم، حينما تضعها تحت رأسه يا يتوقف إلهي. على الشخير. يتوقف على الشخير. تفضل. جرب هذا بأم عينك. بعين أمك. بعين امك انت. اشخر. يا الهي ازعاج كبير. لقد قلت لك لا افعل أستطيع هذا. تحمل هذا. ارفع رأسه هكذا. لا ارفع شيل ضع المخدة. المخدة شيل العجيبة. المخدة الثانية. حط راسه عادي. حطه. لقد توقف عن الشخير. يا إلهي توقفنا. ماذا أشكر. الحمد الحمد لله. لله. الحمد لله. يا إلهي نعم. اشكر. إلهي مزعج يا إلهي. اغمى لا علي. لا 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 دقيقة، لا أغمى تبالغ علي. لا تبالغ، لقد أوفرت كثيرا. هم هكذا في الإعلانات طيب. يوفرون. قبل أن نقول لكم نريكم الحل اتصلوا 0915 27 24. لقد ضيعنا الوسادة، هل هي التي معك أم التي معي؟ يا إلهي أيضا تحسن بعض الأحيان الأخلاق. ايش تبي؟ اترك أم الإربيز. يلا نضع. يلا ارفع راسك. انظروا يا جماعة. واو يا لقد رأيتم ذلك بعين أمكم. نعم. لا لا لقد لما اضغط الزر. لازم ان تضغطوا الزر. تضغطوا الزر. سنضغط فارس، سنضغط الزر. سنضغط الزر. الله ينكبك. ها ضغطنا الزر. انظروا. يا إلهي إنه شيء عجيب. كأنكم وضعتموه على الصامت. الله. ليس هو هذه المخدة. ليست هذه المخدة الثانية. أوه. لقد صدمنا عيشة أمك. الله هذا الإبليس قالك بكل شيء. فارس أرجوك لا تشاخر. يا ثور مو كذا. أيوه انظروا الآن. نعم إنها الزرقاء. يا إلهي رائع. لقد المخدة الصامتة التي تجعل الشخير ينتهي إلى الأبد. شكرا لكم وإلى اللقاء. بعد بنشاد شجون على مسرح الفنون، لعب ودراما بجنون.